بسم الله الرحمن الرحيم. جبت معلقة كبيرة من السكر، عليهم معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، زودتهم بشوية كده من المية الدافية واغطي عليهم واركنهم كده على جنب. وهنا عندي نص كيلو من الدقيق متعدد الاستخدامات، ضفت له رشة من الملح مع معلقة كبيرة من السكر. هنا هضيف له بقى الخميرة، ان شاء الله هنعمل مع بعض شوية قراقيش سادة. هنا هضيف لهم كمان كوباية كبيرة من الزيت، وهبدأ اضيف المية الدافية بالتدريج لغاية ما العجينة تلم معايا واحس ان هي اتخدمت، مش اقل من 10 دقايق. شايفين ناعمة ازاي؟ هغطيها بقى لمدة نص ساعة لغاية ما تختمر. وهنا العجينة بتاعتي اهي، هقسمها كده نصين علشان اقدر افردها، والتشكيل على حسب ما انتي عايزة صوابع طويلة او متوسطة، على حسب ما انتي عايزة. في الوقت دوت اكون مجهزة الصواني بتاعتي ودهناها دهنة من الزيت بالشكل ده. هبدأ بس هنا اشيل الاطراف عشان اساوي الصوابع القراقيش كلها تبقى متساوية. يا ريت يا جماعه لو استخدمتوا سكينه تكون حاميه، انا السكينه بتاعتي ما كانتش مساعداني قوي، فعشان تطلع الاحجام كلها زي بعض. صلى على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. بعد كده هرصهم في الصينيه بتاعتي واسيبهم برضو نص ساعه كمان لغايه ما يختمروا. وهنا ده شكلهم بعد ما اتخمروا نص ساعه، واكون هنا مجهزه الفرن مسخناه على درجه حراره 180، ما بتاخدش غير ربع ساعه تلت ساعه بالكتير. ما شاء الله كانت تحفة وروعة يا جماعة. من نص كيلو دقيق عملنا كيلو قراقيش. اتمنى ان انتوا تجربوها وتستفادوا من الوصفة بتاعتنا، واشوفكم في وصفة تانية بإذن الله. مع ألف سلامة.